السلام عليكم البنات، كي دايرات؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا دائما في افضل حال. مرحبا بكم معايا في القناه. اليوم ان شاء الله كما كيبان لكم جبت لكم وصفه رائعه للبرد او للسعال في نفس الوقت، يعني للسعال وكذلك للبرد، وحتى يعني الناس اللي كيعانيوا من هذيك الحساسيه اللي ديما يعني ضربهم البرد، ديما عندهم المشكل انهم كيضربهم البرد، وحتى اللي عندهم الربو يعني يستعملوا هذا الوصفه. هذه راه وصفه رائعه ان شاء الله، يعني مع المداومه عليها يعني اللي كانوا كيديروا آه، البخاخ او يعني الرابوس كما كنقولوا ليه، فان شاء الله يعني كيحيدوه بهذا الوصفه هذه. غير هو المداومه، يعني المداومه عليها. وواحد النقطه يعني هذه الوصفه هذه فيها الثوم. غير بالنسبه للناس اللي عندهم الطونسيو او الضغط الدم كيهبط ما يستعملوش هذه الوصفه هذه، ولا يقللوا يديروا غير راس واحد. فدابا غادي تشوفوا معايا المكونات ديال هاد الوصفه هذه. عندنا هنايا نصف لتر ديال الحليب. غادي ناخذ نصف لتر ديال الحليب كما كيبان لكم. غادي نخويه وغادي ندير معاه تقريبا 4 ديال الريوس ديال الثوم كما كيبان لكم. وغادي نديرهم وغادي نهزها، غنحطها فوق من البوطه باش انها تغلى. بالنسبه للبنات هاد الوصفه هذه كنغليوها 3 ديال المرات، يعني كيما انتم غادي تشوفوا معايا الطريقه. غادي تغلى، يعني يغلى يطلع، يعني كتعرفوا الحليب ملي تيغلى كيغلى كيطلع، وكنهزوها كنحطوها واحد شويه وكنرجعوها عاوتاني كيغلى. نهزوها ونحطوها وكنرجعوها عاوتاني 3 ديال المرات، يعني 3 ديال المرات، وهو كيطلع بحال هكا كما كيبان لكم. ملي كتطلع ديك الكشكوشه ديال الحليب نطلعوها 3 ديال المرات، نطلعوها المره الاولى ونحطوها، والمره الثانيه والمره الثالثه كما كيبان لكم معايا في الصوره. انا دابا راه غليتو 3 ديال المرات. ومن بعد ان شاء الله مني غادي نغليه، يعني دابا صافي يعني كملت غليته 3 ديال المرات. غادي ان شاء الله دابا هذه الثالثه كما كيبان لكم، نقصوا عليه البوطه هذه الثالثه. يعني منين غادي نغليوه نخليوه في واحد البلاصه، بحال مثلا صوبناها الصباح مع ديك صوبنا الصباح مع ديك 10 ولا مع 12، صوبنا هاد الوصفه هذه ونخليوها حتى الليل عاد باش يعني كنخليوها واحد 10 السوايع هكاك ولا 12 ساعه عاد باش نستعملوها. بحال ديك الثومه كتطلق لينا في الحليب، عاد باش يمكن لينا نستعملوها ملي نبغيو نستعملوها عاوتاني. كنسخنوها واحد شويه وكنضيفوا ليها ان شاء الله العسل وسكنجبير غبره. ها نتوما غتشوفوا معايا شنو غادي نضيف لها. كما كيبان لكم البنات، من بعد ما غليتها 3 ديال المرات وهي كنغليها بالحليب والثوم، كنخليها كما قلت لكم واحد 10 ديال السوايع ولا 8 سوايع ولا 8 سوايع. غادي نعاود نسخن واحد شويه نخوي كاس. غادي نضيف ليه ملعقه ديال سكنجبير مطحون كما كيبان لكم. راه البنات هاد الوصفه راه رائعه، كتنظف لينا الصدر ديالنا اللي عنده ديك الكحبه، كتنظف لينا، وفي نفس الوقت راه رائعه لهذا للربو، وحتى اللي عنده الحساسيه، يعني الحساسيه في هذا يعني دغيا كيضربوا البرد يدير هاد الوصفه هذه. دابا غادي نضيف كاس ملعقه ديال العسل وغادي نخلط صافي، وهي الوصفه واجده. كنشربوها في الليل ونعسو. بالنسبه للبنات اللي عندها الطونسيو هابط، يعني كيهبط ليها الطونسيو، فما تستعملش هاد الوصفه هذه، ولا دير فيها غير ثومه وحده، ولا ما ديرش الثوم، دير غير سكنجبير والحليب
لان الثوم راكم عارفين انه كينزل لينا هذا يعني الطونسيون. فهذه هي الوصفه ان شاء الله اللي بغيت نشاركها معكم البنات. راه وصفه رائعه، فكتستعملها يعني سيده من العائله ولقات بها وعطاتها الوالده ديالي حيت هي عندها هذا المشكل هذا، وان شاء الله اكيد غادي تتبعها ويكون خير. كما كيبان لكم غادي تبقى تشربها، راه كتنقي الصدر. يعني حتى الدراري الصغار يمكن لكم ديري لهم هاد الوصفه هذه، غير بالنسبه لسميتو يعني تنقصوا لهم شويه في الثوم، حيت تنقصوا لهم الثوم وما تقوش لهم يعني من الزنجبيل، باش يعني الا كانت شي حاجه في الصدر ديالهم يعني ما تبقاش، وما يعني ما يتكونش يعني الربو. هذه هي الوصفه ان شاء الله ديال اللي حبيت انني نشاركها معكم اليوم. فكنتمنى ان شاء الله، وما تنساوش انكم تعملوا لي جيم للفيديو. وبسلام عليكم، الى وصفه اخرى ان شاء الله او فيديو اخر. بسلام عليكم.